لكل الناس اللي بتتفرج على كأس العالم، نركز بالله عليكم. الفنانين هم اللي مش هيلعبوا كأس العالم هم. الله عليك. انت تبعك يا ابراهيم، وابعد عن الكرة يا ابراهيم، ابعد عن العيال يا ابراهيم وبطل الشغل ده يا ابراهيم. يا حاج فرج، ماتش مصر والسنغال هيتعاد امتى؟ نهائي كأس العالم بعده بكره. لكل الناس اللي بتتفرج على كأس العالم، نركز بالله عليكم وكلمتين سريعا كده عن الارجنتين، بعيدا عن الماتشات والهرس اللي بيحصل فيها. هل الارجنتين تستحق ان هي تاخد كأس العالم؟ طب هل الارجنتين تستحق اللي هي وصلت ليه او اللي بيحصل لها ده؟ طب هل الارجنتين اصلا مظلومه؟ طب هل لعب الارجنتين ده يستحق ان هو اصلا يطلعهم من دور الثمانيه اللي هم طلعوه؟ طيب، اسئله كتير قوي عن الارجنتين وعن اللي بيحصل في الارجنتين، بس خليني اكلمك على كام حاجه كده. الارجنتين تقريبا دي من اسوأ السنين اللي شفتها، او كأسوأ مستوى الارجنتين شفته في حياتي ليهم. قول لي حد كده في الارجنتين غير ميسي ودي ماريا، ودي ماريا كمان مش الجهبذ، تمام؟ بس انا بالنسبه لي انا بتفرج على الارجنتين. هل ده المرشح المفروض من المرشحين الاوائل ان هم ياخدوا كاس العالم؟ هل ميسي يستحق كده اصلا؟ مش قادر استوعب، بدايه بماتش السعوديه اللي لعبوه اللي خسروه 2-1. انا مش كنتش قادر اتخيل غير اني فرحان كواحد عربي من اللي بيحصل في الارجنتين مش اكتر. بس كلاعب الارجنتين في فريق زي ده، انا مش فاهم ده خوف ولا ده ايه. عدى ماتش السعوديه وقلت تمام عادي ان السعوديه بتكسب، ودي حاجه ما بتحصلش كتير، ودي حاجه الصراحه حلوه لينا كعرب ان احنا نفتخر بيها، وشابوه جدا لكل الرجاله بتوع السعوديه رغم الخساره بعد كده وان هم طلعوا من البطوله، بس شابوه ودي حاجه هتتكتب في التاريخ ليهم. بعد كده جه ماتش بولندا وجه ماتش المكسيك. ماتش المكسيك هم كسبوه 2-0، وماتش بولندا برضو كسبوه 2-0. بس ايه الخوف ده؟ ايه الرعب ده؟ ايه يا جماعه؟ مش عارفين تمشوا كوره على الارض على فكره يا جماعه. في ترس ناقص. خط النص في التوهان. دفاعكم على فكره مش القوي، دفاعكم سيء رغم ان عندكم اوتمندي، يعني عندكم لعيبه الصراحه كويسه جدا. بس انا مش فاهم ايه التفكك ده. لو ركزت في الماتشات هتلاقي دايما الحلول بتبقى فرديه وباختصار بتيجي من ميسي، واغلبيتها بتبقى باصات او شوط من ميسي. ماتش استراليا اللي انت شفته، فتح الماتش اصلا من ميسي. الكره متباصيه من ميسي من عنده الكورنر، متباصيه 1 2 1 2، بعد كده جت لميسي قام واخدها شايطها ما بين حوالي ست رجول اللي قدامه 6 رجول شاطها. انا ما اعرفش ازاي شاطها كده، بس الصراحه ميسي مش هقدر اقول لك غير كده. بس هل ايه قبل؟ كلمني على قبل الجون وبعد الجون. ايه يا عم الخوف ده يا عم؟ انا عارف انتوا خايفين تطلعوا، بس ده يعني انتوا بتعادوا نفسكم. عدو الارجنتين فعلا نفسها. في خوف مش طبيعي. انتوا بالشكل ده اقسم بالله انتوا الماتش الجاي مع السلامه. انتوا ايه يا جدعان؟ ده خوف بشكل مش طبيعي. استراليا لما شدت حيلها شويه جابت فيكم جون عادي جدا. لو كانوا شدوا كمان شويه وكانوا هيجيبوا التاني وكانوا هيتعادلوا معاكم. لعيبه الانتر السنه دي فيها حاجه مش طبيعيه. لوكاكو زي ما انت شايف كده ما انتش فاهمه مع بلجيكا، مش فاهم هو بيعمل ايه، تمام؟ وطلعوا مع السلامه. لوتارو ده يعني انا في الماتش ده كان هيجي لي شلل. انت مش قادر تتخيل اللي بيعمله اللعيب زي ده، واللي ده مهاجم الانتر. يعني انا مش قادر اتخيل. ميسي كان من على ال 18 كده من بره ماشي بالجنب، معدي الاول، التاني قام لمه لبره، في التالت لوتارو قام معدي هو ومش كاسر التسلل، اما بصيله واحده حرفيا هو الجون. ايه يا ابني كميه الشوط الغبيه دي؟ مفيش شوطه عدله، مفيش شوطه، كلهم في ايد الجون يا بره يا مش. ايه يا ابني كل ده يا ابني؟ ده ميسي مديك 3 كور اقسم بالله بيقول لك هات جون بقى. اعمل ايه اكتر من كده يا ابني؟ الازمه الحقيقيه ان في ناس زي محمد عدنان مثلا كان حاطه ان هو هداف كاس العالم. انا مش قادر استوعب الصراحه. هو لعيب كويس جدا وعلى فكره تحركاته كويسه جدا، بس ايه يا عم الفينش الغبي ده يا عم؟ ايه يا جماعه الخوف والرعب اللي انتوا فيه ده؟ ما تلعبوا يا جماعه لعبكم. فين الثقه بتاعت الارجنتين؟
يا جماعه انتوا معاكم ميسي يا جدعان، انتوا بالتاريخ كده مبسيطين جونين. الراجل ده مفتاح اي لعبه عندكم. انا مش فاهم فين اللعبه يا جدعان بتاعكم. الجون التاني اللي جبتوه دوت اللي هو احنا بنفوق اهو، فين بقى التالت والرابع؟ فين الارجنتين يا جدعان؟ فين اللعب؟ مستوى فوق السيء. دي ماريا كان دكه، وده مش هيفرق الفرق الفشيخ معاكم، بس ماشي كان دكه ومقصر شويه. بس ايه يا جدعان ده؟ انا ما شفتش اصلا هجمات اللي هو اقول مستوى الارجنتين لا فشيخ بس حظهم سيء، لا جامدين بس مش عارف ايه. مستوى اقل من متواضع يا جدعان. لو بتقابلوا فرنسا، لو بتقابلوا المغرب هتتغلبوا يا جدعان. مستوى قليل قوي. طبعا اتمنى ان المغرب تكسب اسبانيا، واتمنى ان تعمل ماتشات حلوه جدا، بس انا كنت منتظر الصراحه اشوف الارجنتين. تخاذل غير طبيعي، ومش من ميسي نهائي، بالعكس ده هو المفتاح بتاعكم. غير كده انا مش شايف اي حاجه. دفاع عادي جدا واقل من عادي. صناع لعب الصراحه في الحماده، ما شفتش واحد فارق صانع لعب فارق عندكم. ما شفتش حد في خط النص عامل فرق. مفيش. الاعتماد الاول والاخير على ميسي. الكره في رجله تحس ان الماتش بيجري. الكره مش مع ميسي انا ببقى عايز ازود الماتش صنعته يا جدعان، كاني بلعب بلاي ستيشن عايز اضربه في 2، عايز ازود السرعه X2. ايه يا جدعان البطء الشديد ده؟ ده هولندا تكسبكم يا جدعان. بالذكر لهولندا، هولندا كسبت طبعا امريكا، المنتخب الكلح، المنتخب اللي هو الرخم قوي، اللي بوليزيتش ضيع الصراحه كوره في اول دقيقتين انا مش مستوعبها. بس الصراحه يعني امريكا بتعمل اللي عليها في انها منتخب كلح، منتخب يعني ايه، ما عندوش حد بيعرف يخلص قدام. هو عنده العيال جرايه فشخ، عيال بتعرف تجري، اعمارها صغيره، باور ابن لذينه، بس مفيش فكر، مش عارف، كانهم دماغهم متشاله ومحطوط فيها بصله مثلا. فده مش فكرهم، او ده انا مش فاهمه ده ايه ليهم الصراحه. بس مستوى وحش قوي، مستوى وحش، بس مجهود وقتاليه ومش عارف ايه ونديه. الصراحه هولندا بمجهود بسيط جدا كسبتهم 3-1، مع ان الماتش كان فيه نديه على فكره كبيره، ودبي سجل الجول الاول كان حلو قوي، مع الاول والثاني كوبي بيست، كانك بتعيد الجون. كره متعرضه من الجنب جاريه كده، سحبه ومع ساحب معاه مدافع كده، وقام حاططها، بس الشوطه حلوه قوي مركونه. الجونين نفس بعض، الاول والثاني في هولندا نفس الجونين، هم. هل الارجنتين هتقدر تكسب هولندا؟ هل الارجنتين لو صعدت تقدر تنافس زي البرازيل، زي البرتغال، زي المنتخبات التانية دي؟ انا الصراحة ما اعتقدش. انا مش شايف لعب، انا مش شايف فيكم حد، انتوا عيان عايشين على الحد. يعني انا مش شايف الصراحة، مش شايف مستوى غير ميسي، بيلعب حرفيا جنبه يعتبر 10 خشبات. مارتينيز في حراسه المرمى شايل برضه، علشان ما ننكرش دور الراجل. اوتمندي، دي ماريا، في اسامي في الفريق، بس في عقم في الفريق مش قادر يتحرك. انا كواحد بشجع الارجنتين في المونديال، في خنقه، الشوط الاول بيخلص وانا ياه واحد ماسكني كده وانا بتفرج، يا جماعه شيل ايديك يلا عايز اتفرج. النهارده هيلعب عندك بولندا وفرنسا، يعني بنسبه كبيره، يعني مع احترام الليفا واللعيبه اللي في بولندا، بس فرنسا هتكسب بنسبه كبيره جدا. عندك ماتش زي ماتش انجلترا، ده هيبقى من الماتشات الصراحه انا مستنيها، هيبقى ماتش ممتع جدا بالنسبه لي، ماتش هيبقى صعب، بس انا اتوقع الصراحه ان انجلترا هتكسب برضو. يعني كاس العالم السنه دي غير، كاس العالم السنه دي حلوه قوي، في سيناريوهات انت مش متخيلها، في فرق بتكسب، المانيا بتكسب وبتطلع، وفرحه عمري في ماتش المانيا ده، فرحه عمري ان انتوا قد ايه كسبتوا وقال ايه عاملين اللي عليكم وبتطلعوا، يا على الفرحه، يا شمتان، شمتان في المانيا، شمتان فيكم، فرحه ما بعدها فرحه يا عم، والله العظيم فرحه. يمكن ده اسعد خبر حصل لي في المونديال، فرحان فيكم الصراحه. ولو خسر يعني لو طلعتوا تاني وتالت هبقى فرحان تاني وتالت وعاشر. الماتش اللي كان جامد جدا برضه بتاع ماتش الاوروجواي وهم بيلعبوا غانا،
اندريا ايو بيضيع الكوره، ضاع ضربه الجزاء، وبيكسبوا 2-0، وكان قدامهم بس جون واحد بس علشان يصعدوا، وكوريا يبقوا قاعدين كده، وسون مستني وعمال يعيط مستني نتيجه الماتش التاني، وعياط العضاد لويس سواريز. يعني لا، المونديال السنه دي غير، المونديال السنه دي جامد جدا الصراحه. حاول ما تفوتش ولا ماتش فيه، حاول بقدر الامكان. اقل ماتش فيه ممتع، اقسم بالله اقل ماتش فيه ممتع. لو عجبك المحتوى اللي بنقدمه، لايك وشير وسبسكرايب، وخلونا نوصل لاكبر عدد ممكن. واتمنى الفوز للارجنتين الصراحه، واتمنى الفوز من كل قلبي للمنتخب المغرب، وربنا معاكم ويكرمكم ان شاء الله. انتوا امل كل العرب دلوقتي. شكرا لكم يا رجاله، سلام. لكل الناس اللي بتتفرج على كاس العالم، نركز بالله عليكم. الفنانين هم اللي مش هيلعبوا كاس العالم هم. الله عليك. انت تبعك يا ابراهيم، وابعد عن الكوره يا ابراهيم. ابعد عن العيال يا ابراهيم، وبطل الشغل ده يا ابراهيم. يا حاج فرج، ماتش مصر والسنغال هيتعاد امتى؟ نهائي كاس العالم بعده بكره.